اكثر 10 اشخاص، يعني غير شركات او غير براندات، متابعه على الانستغرام. كريستيانو رونالدو. رقم 1. نقطة رقم 1. مستر بيست. غير موجود. نيمار. غير موجود. ايلون ماسك. غير موجود. شاكيرا، لا، هم موجود. ليش تقول العكس؟ ترى من المشهورين بالعالم؟ ميسي. نقطتين، سجل نقطة. أوه، ندري بيها احنا، رونالدو، ميسي. من؟ اريانا جراندي. ست نقاط، محمد المركز السادس، هو متربي بحواري لوس انجلوس. كارديشيان. كيم كارداشيان، 7 نقاط. كريستيانو رونالدو حاليا 660 مليون. عاد ما عنده كاس عالم. ميسي 506 مليون. عندك كاس. عندك. بيجاسوس. بيجاسوس طيران تركي. لا. جيف بيزوس قصدك؟ جيف بيزوس. غير موجود. كاني ويست. غير موجود. 50 سنت. غير موجود. كايلي جينر. 4 نقاط، المركز الرابع. قاعد اتذكر اللي بال20. ان شاء الله على الفيديو الجاي نسوي لك من ال 20 فما فوق. جينيفر لوبيز. غير موجودة. مادونا. دوا ليبا. سيلينا جوميز. 3 نقاط لأحمد بهاء. ادل. غير موجودة. توم كروز. امينيم. ترامب. غير موجود. براد بيت. توم هانكس. لا. ليوناردو دي كابريو. لا. جينيفر لورنس. لا. ماثيو ماكونهي. لا. إجابة صحيحة، 5 نقاط، دوين ذا روك جونسون. الاندرتيكر. غير موجود. جون سينا. غير موجود. بوتين. غير موجود. مارك زكربرج، هذا هو المؤسس معه. مايلي سايرس. اذا اقول جاستن بيبر موجود. 10 نقاط. والله. إلى اللي غنت Shine Like Diamonds. ريانا موجود. انا اعرف اجانب اللي غنت مال تايتانيك. سيلين ديون غير موجود. ويتني هيوستن. غنت تايجر. كاتي بيري، لا. توباك. لا، غير موجود. اليشيا كيز. يعني انت تعرف اليشا كيز وما تعرف مركز تاسع، راح تلطمون، يعني راح اقول اسمها. بس خليني اشوف شيء موقف. مستحيل، يعني مستحيل. بيونسي. بيونسي. جيجي حديد. لا. اهبل الاسماء، هي راح تصير واحدة بواحدة. لا. لا. كيني. لوفر. لوي لوي. لوي. لو قد.